اغلب الناس اللي عايشين بمدن بيعرفوا شو يعني زحمه، عجقه او ازمه سير، وبيعرفوا فعليا شو بيصير بس تبلش ابواق السيارات تزمر بشكل هستيري. هيدي الزحمه كانت تصير بس على كوكب الارض، بس اليوم الزحمه وصلت على المريخ. اعزائي المشاهدين، اعزائي المتابعين، الرجاء شد الاحزمه، سنقلع قريبا الى المريخ. مركبه بيرسيفيرنس الامريكيه وتيانوين 1 الصينيه ومسبار الامل الاماراتي وصلوا على المريخ. عاجقه كثير على المريخ الايام، بس ليش؟ لان بهيدي الفتره بيكون المريخ عند اقرب نقطه للارض، وهالشيء ما بيصير الا كل سنتين، يعني اللي ما لحق يطلع بيوليو 2020 كان لازم ينتظر لسنه 2022. قبل ما نفوت على رحلات الثلاثه وشو طالعين يعملوا الشباب فوق، خليني اخبركم 10 معلومات مهمه عن الكوكب الاحمر. المريخ هو الكوكب الرابع بالمنظومه الشمسيه، بيوازي حجمه نص حجم الكره الارضيه. المسافه من الارض للمريخ توصل ل 455 مليون كيلومتر. المريخ عنده قمرين، فوبوس وديموس، واسمه الكوكب الاحمر لانه بيظهر بالسماء على شكل نقطه حمراء مايله للبرتقالي او الاورنج. لونه دفع بالرومان تسميته مارس تيمنا بنهاية الحرب عندهم، ويعود لون الاحمر لاكسيد الحديد الموجود بصخوره. مثل الارض، كوكب المريخ بيتمتع بمواسم وغطاء جليدي ومناخ. السنه على سطح المريخ 687 يوم ارضي، وبيستمر اليوم 24 ساعه 37 دقيقه و22 ثانيه، يعني اللي عاش على المريخ تقريبا كل سنتين بيعملوا له عيد ميلاد وبيجيبوا له كيكه. سطح المريخ تشكل نتيجه براكين وحفر ناتجه عن حوادث ارتطام بالاضافه للرياح والتفاعلات الكيميائيه. درجات الحراره فوق تنخفض ل 140 درجه مئويه تحت الصفر. بيتالف غلاف المريخ الجوي من 95% من ثاني اكسيد الكربون والارجون، وبيحتوي على اثار الاكسجين وبخار الماء. على المريخ ما فيك تتنفس، وما في طبقه اوزون واقي ضد الاشعاع الشمسي، وهي ظروف بتخلي الحياه البشريه على سطح المريخ شبه مستحيله. ولكن من بعد ما خبرتكم عن هالمعلومات، خلونا نرجع للرحلات والمهمات. شهر يوليو الماضي كان حافل بالاطلاقات. ب 18 شهر اطلقت الامارات مسبارها، وب 23 شهر اطلقت الصين مركبتها، ومن بعدها اطلقت ناسا مركبتها ب 30 الشهر. كل هذه الاطلاقات وصلت لاهدافها بشهر فبراير الماضي. خلوني نبلش مع بيرسيفيرنس. يوم الخميس ب 18 فبراير الساعه 3:55 دقيقه بعد الظهر بتوقيت واشنطن العاصمه، غردت مركبه بيرسيفيرنس التابعه لناسا على تويتر وقالت: انا امن على المريخ، المثابره ستوصلك الى اي مكان، وارسلت صورتين لسطح المريخ عبر السوبر كام. المثابره هو المقصود فيها بيرسيفيرنس، وهي الترجمه الحرفيه لاسمها. ب 30 يوليو انطلق الصاروخ اطلس 5 ومعه اكثر مهمات ناسا الطموحه بتمام الساعه 7:50 دقيقه صباحا بتوقيت واشنطن. الصاروخ بيبلغ ارتفاعه 60 متر. بعد ساعتين و7 دقائق و22 ثانيه من الانطلاق اكتملت العمليه وبلشت الرحله للمريخ اللي استغرقت 7 شهور. هذه المركبه هي من اكثر المركبات تقدما مقارنه مع اللي بعثتها ناسا على المريخ من قبل، والهدف من ارسالها البحث عن علامات حياه ميكروبيه على سطح الكوكب، وجمع عينات صخريه وتجيب صخور مفتته وتربه للارض، وحتشكل الخطوه الاولى لرحلات ذهاب واياب من والى المريخ. تجربه بيرسيفيرنس التابعه لناسا مختلفه تماما عن باقي كل المحاولات لاستكشاف الكوكب الاحمر السابقه. المركبات اللي هبطت من قبل على المريخ لمسته وشمته باسلوبها الالي الخاص، بس ولا مره التقطت صوت حقيقي على الكوكب الاحمر. كمان هيك المركبه مزوده بميكروفونين لتسجيل الاصوات. حصولنا على صوت لكوكب اخر هو الطريقه يلي فينا من خلالها بدأ في ادراك انه ممكن يكون مألوف. الميكروفون الاول مزروع بالمركبه من صنع شركه دي بي اي مايكروفونز الدنماركيه، وفي قرص محول رقمي بيسمح بوصله بتليفون ذكي عبر اليو اس بي، وهالميزه بتسمح بانه يتصل بالكمبيوتر الخاص بالمركبه. اما الميكروفون الثاني اللي موجود بالسوبر كام الموجوده على المركبه حيساعد بجمع الاصوات بشكل مباشر. المركبه تحمل ايضا طائره مروحيه اسمها انجينيويتي، طياره حتمهد الطريق لاستكشاف واسع لنطاق سماء المريخ. والمركبه حتنضم لمركبه كيوريوزيتي اللي وصلت على المريخ من قبل باغسطس 2012، يعني قبل 9 سنين تقريبا. انجينيويتي حتكون اول طياره مروحيه بتحلق بسماء كوكب اخر غير كوكب الارض. بيبلغ وزنها 1.8 كيلوغرام. حتكون موجوده بباطن بيرسيفيرنس، وحتضل معلقه فيها لمده شهرين تقريبا بعد الهبوط، يتم من بعدها البحث عن منطقه مسطحه خاليه من العوائق حتى تتمكن من اجراء عمليات الاختبار قبل التحليق. انجينيويتي مصممه تشتغل 30 يوم مريخي تتعرف مدى امكانيه القيام بالرحلات الجويه حول الكوكب الاحمر بالمستقبل. حتمهد الطريق لبناء طائرات مروحيه قادره تساعد المركبات الجويه ويمكن رواد الفضاء. العينات اللي حتجمعها بيرسيفيرنس حترجع على الارض بسنه 2031، حتكون اول عمليه لاعاده العينات بين الكواكب بتاريخ البشريه. كمان نعيش على سطح المريخ نحتاج كمستعمرين للاكسجين تنتنفس، وللوقود مثل الغاز الهيدروجين لتشغيل المعدات. بمعنى كل نقطه مي على سطح المريخ لا تقدر بثمن، ويعتقد ان كوكب المريخ كان عليه من قبل محيط او محيطين. خلال الهبوط بتوصل حراره المركبه ل 1292 درجه مئويه مع وصولها لسرعه 12000 ميل بالساعه لحظه اقترابها من مجال المريخ الجوي. هيدي الرحله هي الرحله التاسعه للناسا. عمليه الهبوط بلشت بالهبوط المظلي وانتهت بلمس المركبه لسطح المريخ. بيرسيفيرنس حقق 2.2 مليار دولار. الهبوط كان بحفره جي زيرو اللي بتتمتع بتضاريس طبيعيه وعره، بس نظام الملاحه الموجود على المركبه التقط صور سريعه مع اقترابه من السطح ليحدد بشكل مستقل وامن بقعه الهبوط. علماء بيعتبروا ان الحفره كانت بحيره ضخمه بالماضي، وانه ممكن يكون فيها ادله عن وجود الحياه بتوصل عمرها ل 3.5 مليار سنه. من مركبه بيرسيفيرنس لمسبار الامل الاماراتي يلي حط الامارات على لائحه الكيانات اللي نجحت بالوصول للمريخ لتكون الكيان الخامس من بعد وكاله ناسا والاتحاد السوفيتي ووكاله الفضاء الاوروبيه والهند، ويجي من بعدها بالمرتبه السادسه الصين. مسبار الامل هو مركبه مداريه مصممه لدراسه الغلاف الجوي للمريخ الممتد من السطح للفضاء. مهمتها القيام بمناوره الدخول بالمدار حول المريخ. مسبار الامل حيضل سنه مريخيه، هي تقريبا سنتين ارضيه. المسبار حيحلق عاليا
معين فوق خط الاستواء المريخي لدراسه الطقس على السطح واليه تفاعل طبقات الغلاف الجوي للكوكب. مسبار الامل انطلق من اليابان ب 18 يوليو 2020 بصاروخ ياباني مستاجر اسمه H2A، صنعته شركه ميتسوبيشي للصناعات الثقيله، وزنه 1350 كيلوغرام، يعني بحجم سياره رباعيه الدفع تقريبا، والدوره الواحده حول المريخ حتستغرق معه 40 يوم. الامارات ب 9 فبراير 2021 اعلنت عن دخوله المدار. حيضل مسبار الامل بهالمرحله شهرين تقريبا، خلال هالشهرين حيتم اجراء مزيد من الاختبارات قبل ما يدخل مدار العلوم مع بدايه مرحله جمع المعلومات. مسبار الامل له معنا حلقه مستقبليه بس هي مهمته بنجاح ان شاء الله. المركبه الثالثه هي المركبه الصينيه تيانوين 1 اللي دخلت مدارها حول المريخ يوم الاربعاء 10 فبراير بعد بيوم من دخول الامارات بمهمه استكشافيه، الهبوط بمركبه على السطح واستكشاف علامات الحياه القديمه المحتمله. المركبه المداريه الصينيه مع المركبه الجوالة بيبلغ وزنها 5 اطنان. تيانوين هو عنوان قصيده صينيه قديمه معناها البحث عن الحقيقه السماويه. تشمل المهمه مركبه مداريه ومركبه هبوط ومركبه جوالة حتدرس تربه المريخ. تيانوين 1 مش اول محاوله صينيه للسفر للمريخ، في مهمه سابقه بالتشارك مع روسيا انتهت قبل اوانها عام 2011 وقت فشلت بالانطلاق. مركبه تيانوين 1 حتهبط بسهل شاسع كل الصخور يسمى بيوتوبيا بلانيتيا، نفس المكان اللي هبطت فيه مركبه فايكنج 2 الامريكيه سنه 1976. بالعوده لبرسيفيرنس، طبعا اللي عم يتبع الاخبار شاف الصور الجميله والمذهله اللي بعثتها المركبه من المريخ لسكان الارض وسمع الصوت اللي تسجل فوق. السؤال الاهم اللي كل الناس سالتني اياه باخر اسبوعين، معقول ننتقل ونعيش على سطح المريخ؟ من هون ليكون في جواب واضح بنصحكم تفعلوا زر الجرس وتعملوا سبسكرايب وتطلعوا على كل المصادر اللي استندت اليها بهالفيديو الموجوده تحت بالوصف. اذا حبيتوا المحتوى لا تنسوا لي بالتعليقات ونشر الفيديو بين اصحابكم. من هون للحلقه الجايه بترككم بامان وسلام.